أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل ذرة 100,000 مرة، 1,000 مرة، وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل ذرة 100,000 مرة، 1,000 مرة، وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل ذرة 100,000 مرة، 1,000 مرة، وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل ذرة 100,000 مرة، 1,000 مرة، وبارك وسلم.